السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا على ان اكزرسيس وغادي نخدموا على لو غران ليفر. دونك شفنا بان لو غران ليفر هو سي ان دوكيومون، شفنا في ولا سي ان روجيستر qui reporte toutes les opérations, toutes les écritures dans les comptes, يعني toutes les écritures ديال l'entreprise dans les comptes telles qu'elles sont définies par le plan comptable. يعني كيف قلنا من الكلاس 1 حتى الكلاس 7. وقلنا سي ان دوكيمون اللي هو اوبليغاتوار، ممكن ترجعوا للفيديو اللي خاص بالديفينيسيون اي لو رول ديال لو ليفر لو غران ليفر. دونك نرجعوا ليكزارسيس ديالنا. دونك عندنا لي دوني ديال لونتربريز الكترو سود. دونك عندنا لو بيلون دو فيرتور. دونك توجور قلنا بان لو بيلون دو فيرتور ما تيكونش عندنا فيها ريزولتا، توجور توتال اكتيف تيساوي توتال دو باسيف. داكور. ولونتربريز ديغون لو 15 jours ديال 2018 a réalisé des opérations telles que les opérations réalisées telles que achat de marchandises, l'acquisition, etc. Il y a également autres opérations réalisées par l'entreprise, d'accord, jusqu'à le 15 le mois janvier. Donc غادي نبداو بلو bilan. Donc chose اللي خصنا نعرفوا بان هاد لي كونت دو bilan تيتسموا لي soldes initiaux, d'accord, تيتسموا لي soldes initiaux. يعني هما les soldes des comptes يعني au début de l'exercice. مثلا لا كاس في لو 1 جونفي 2018 عندنا فيه 13000، لا بنك عندنا فيها 71000، لي كليون تنتسالوهم 7000 درهم، الماتيريال دو بيرو القيمه ديالو هي 10000 درهم، الكونستركسيون البنايه 30000 درهم، الفون كوميرسيال عندنا 23000، الكابيتال 70000 50000 بالنسبه للامبران، والفورنيسور تيتسنى 34000 درهم. دونك يسيفي اننا نروبورتيو هاد لي دوني، نروبورتيو في لو غران ليفر. اشنو هو الغران ليفر؟ يعني سو فورم دي كونت شيماتيك، والمجموع ديال لي كونت شيماتيك تيتسمى غران ليفر. داكور. تو دابور غادي نبداو بالباسيف. دونك هنا قلنا بان لاكتيف توجور امبلوا، هما لي زومبلوا، وهنا عندنا لي غوسورس، باسيف غوسورس. وقلنا بانه لومبلوا سي كوا؟ لومبلوا توجور تنديروه في الدي بي، والغوسورس تنحطوه في الكريدي، سي ان كريدي. يعني قلنا امبلوا هو la destination ou le ressource c'est-à-dire l'origine. Donc maintenant le capital عندنا هادو قلنا كيف تيتسماو لي soldes initiaux، ماشي لو ستوك، سي لو solde. دونك عندنا الكابيتال كريدي، دونك تنجيو هنا وتنوضعوا لو كابيتال وتنكتبوا solde initial، شفتوا اس اي c'est-à-dire le solde initial du début de l'exercice. من بعد عندنا لومبران، ها هو عندكم 50000 درهم، حتى هو عندنا solde كريديتور، لا c'est-à-dire imputé في le crédit c'est pas un solde. وعندنا également le fournisseur، عندنا فيه solde initial 34000. بالنسبه لي زوتر كونت هما ديال لاكتيف. لاكتيف غادي ناخذوا كولور واحد اخر. الفون كوميرسيال عندنا solde initial ديالو هي 23000، هي هذه. عندنا également الكونستركسيون 30000 solde initial. عندنا الماتيريال دو بيرو 10000، matériel de transport 25000. Non, c'est pas ça. Non, matériel de transport non, ماشي 25000. donc مازال ما عندناش. غادي نمشيو نشوفوا ماتيريال انفورماتيك، ما عندناش solde initial. الكليون وي، الكليون عندنا فيه solde initial هو 7000. دونك عندنا également لا بنك. شوفوا لا بنك، لا بنك عندنا solde initial ديالها خدينا من البيلون. دونك لاحظوا معايا لا بنك هي هذه 71. وعندنا également لا كاس 13000. دونك هادو هما لي soldes initiaux. ابخي شنو تيكون عندنا؟ تنقراو لوبيراسيون ونشوفوا فين هو لومبلوا فين هو الغوسورس. اول اوبيراسيون شنو عندنا؟ لاحظوا معايا هنايا لو 2 achat de marchandises 18000. achat de marchandises 18000. achat de marchandises c'est un emploi بالنسبه للونتربريز، c'est un emploi. داكور. شحال فيها؟ 18000. غادي نمشي نكري ان كونت تيتسمى achat de marchandises. غادي ندير لون مغاير باش يبان عندنا، باش نفرقوا بين لي زيليمون. دونك achat هو هذا، c'est un emploi. ولكن نكملوا لوبيراسيون. فاكتور نيميرو ا هذا هو لي بيلي ريغلي بار شيك بونكير، بمعنى ريغلي بار شيك بونكير سيتادير لا بنك. دونك لا بنك هو الغوسورس، يعني هذا دي بي والغوسورس سي لا بنك. داكور. يعني لا بنك غادي نكريديتيوها هو هذا. اش يتسمى هذا البرانسيب؟ تيتسمى البرانسيب دو لا بارتي دوبل، يعني اي كونت ديبيتي لوتر كونت كريديتي، ولا ان كونت كريديتي لوتر كونت ديبيتي، ولا على الاقل توجور تيكون ان كونت ديبيتي ان كونت كريديتي. مي ممكن يكون ايغالمون دو كونت كريديتي ان كونت ديبيتي، ولا دو كونت ديبيتي اي ان كونت كريديتي، ولا سا ديبون. يعني كيلكو سوا، ولكن اون جينيرال خصو يكون عندنا توتال ديبيتي يساوي توتال كريدي. هذه هي اول اوبيراسيون. دوزيام اوبيراسيون شنو عندنا؟
acquisition, acquisition وقتنا d'une voiture. Voiture, il y a matériel de transport. 25 000. Donc, غادي نمشي نشوف واش عندي انا الكونت دو ماتيريال دو ترونسبور. سي ان امبلوا. دونك نشوف واش عندي. دونك ما عنديش ديجا انا كونت. دونك غادي نكريي هذا. غادي نلونو بلون مغاير. دونك غادي نحاول ندير هكا. بيسكو هذا ديجا لونتو. سيتادير ان امبلوا. ولكن هذا الماتيريال دو ترونسبور باش خديتو مواتي هي 50%. دونك مواتي هي 50%. داكور مواتي بار شيك بونكير سيتادير لا بونك مواتي اون اسبيس. يعني هو شحال الثمن ديالهم 25000 ولا مواتي ديالو. دونك 25000 لا مواتي ديالو هي 12500 باش خديناها بلا بونك. دونك لا بونك هو الريسورس. غادي نمشي نشوف لا بونك وغادي نكريديتي لا بونك. دونك ها هي 25000 2500 بلا بونك و 2500 بلا كيس. يعني دو ريسورس و ان امبلوا. شكون هو ان امبلوا؟ ان امبلوا هو ماتيريال دو ترونسبور. شوفوا معايا 2500 بلس 2500 تعطينا كومبيان؟ تعطينا 25000. يعني دو كونت à créditer et un compte à débiter. Donc l'opération suivante, vente de marchandises. Vente de marchandises, c'est-à-dire ressources. ولكن باش بعنا هاد المارشانديز une partie réglée en espèces, une partie à crédit. Et كيف قلنا à crédit فيت اتونسيون بالنسبه لهذه اللي تيغلطوا فيها بزاف ديال الطلبه ولا التلاميذ. دونك ملي تنديروا فونت دو مارشانديز à crédit ما تنعنيوش به لا بنك، تنعني به بان الكليان اللي بعنا ليه السلعه مازال ما خلصناش. الكليان اللي بعنا ليه السلعه مازال ما تخلصناش عنده، يعني تنسالوه. دونك شحال من كونت هنايا عندي؟ فونت دو مارشانديز هو الريسورس. غادي نمشي نكري ان كونت دو فونت دو مارشانديز. داكور شحال فيه 18500. داكور 18500. هاد 18500 3000 درهم غيقلي اون اسبيس، بمعنى لا كيس غادي يدخلوا ليه الفلوس. داكور سيتادير امبلوا. غادي نمشي نلون 3000. شحال بقى عندي؟ 18500. غتبقى عندي 15500. 15500 شنو هي؟ يعني كليان مازال ما خلصنيش. غادي نمشي للكونت كليان وغادي تلقاو عندي هنا في الدي بي 15500 بويسكو مازال تنسالوه. لوبيراسيون سويفونت ريغلومون ديو او فورنيسور دو مارشانديز 5000 درهم. خلصنا الفورنيسور 5000 درهم. باش خلصناه بلا بنك، يعني الغسوس هو لا بنك. شحال بلا بنك؟ هي 5000. غادي نمشيو نبحثوا في لا بنك غادي نلقاو 5000. هي هذه. وشكون اللي عطينا الفلوس؟ سي لو فورنيسور. غادي نمشي نبحث على الكونت فورنيسور. داكور فين هو لو فورنيسور؟ هو هذا. غادي نعطوه 5000. شفتوا معايا ها هو 5000 فورنيسور. داكور حيت خلصنا. دونك نقصوا الديون لي ديت ديال لونتربريز. نقصوا كان تيتسالنا 34000 درهم، عطينا 5000 درهم. لوبيراسيون سويفونت لا دات سويفونت شنو الدات عندنا؟ نكملوا التمرين ديالنا. اشا دو مارشانديز. اشا دو مارشانديز بايي بار شيك بونكير. يعني غادي نمشيو للكونت اشا دو مارشانديز. داكور هو لومبلوا. ها هي 24000 وغيقلي بار شيك بونكير. غادي نمشيو لا بنك وغادي نقلب على 24000. ها هي. داكور سي سامبل. نفس الطريقه اللي درنا قبيله. فونت دو مارشانديز ها هي كريدي. داكور هي هذه. ها هي فونت دو مارشانديز. ولكن باش تخلصنا في هاد فونت دو مارشانديز 1000 درهم اون اسبيس، يعني الفلوس دخلوا لاكيس. غادي نمشي نقلب على لاكيس غادي نلقى 1000 درهم. ها هي في لاكيس. اي لو ريست كريدي. فين هو لو ريست كريدي؟ 1000 غتبقى 3200 اكريدي سيتادير الكليون. 3200 غادي نمشي نلقاها في الديبي ديال الكليون. في الديبي. علاش في الديبي؟ باسكو الكليان مازال ما خلصنيش. ها هي شفتوها. داكور. عندنا ايغالمون لوبيراسيون سويفونت ريكوفرمون ديال كريونس كليون. واحد الكليان خلصنا 5100 درهم. الكليان خلصنا. باش خلصنا اون اسبيس، يعني لاكيس دخلوا لي الفلوس. نمشيو نشوف لاكيس غادي تدخل ليه واحد 5100 درهم. فين هو لاكيس؟ ها هي 5100 درهم دخلت لاكيس. شكون اللي عطاني هاد الفلوس هادو؟ سي لو كليون. غادي نمشي نلقاها في الكريدي ديال لاكيس باسكو ريسورس. ريغلومون دون ديت فورنيسور بار شيك بونكير 1000 درهم. فورنيسور يعني 1000 درهم. منين خديناها من لا بنك. ها هي. والفورنيسور في الدي بي غادي يلقى واحد 1000 درهم في الدي بي باسكو هو لومبلوا. ها هي هذه. Vente de marchandises 3500. Donc vente de marchandises 3250 réglé en espèces. يعني vente de marchandises ها هي في الدي بي. نورمال سي با سا. ها هي. دونك هي في الدي بي باسكو الكليان لاكيس. ياك لاكيس vente de marchandises en espèces. ها هي 3200. والغسورس ديالها هي كوا؟ هي vente de marchandises. هي هذه. ها هي 3250 باردون. également عندنا vente de marchandises 3200. ريغلومون ديال فورنيسور دو مارشانديز بار شيك بونكير. شحال خلصنا للفورنيسور؟ 1000 درهم. 1000 درهم للفورنيسور. داكوغ. غادي نمشي نقلب على فورنيسور. ديجا درناها. دونك فونت دو مارشانديز هادي. دونك سي بون ديجا درناها. فونت دو مارشانديز 3250.
Régler en espèces 3250 déjà درناها. Régler en espèces 3250 déjà درناها. D'accord. Régler en espèces. Versement de 10 000 dirhams en espèces dans le compte banque. يعني خدينا الفلوس من لا كاس، يعني غادي نمشي نخرج 10 000 dirhams من لا كاس وغادي نحطها في البنكه. سي بون. امبلوا ressources. Vente de marchandises 2200 dirhams. ها هي 2200 dirhams هي الريسورس. توجور vente de marchandises ressources. كيفاش تخلصات؟ غيغلي 1500 اون اسبيس، يعني غادي نمشي لاكيس غادي نلقى 1500 دخلات ولو غيست كريدي. حنا تبقى واحد 700 درهم كريدي، سي ديال الكليون. نمشي نشوف واحد 700 درهم ديال الكليون. ها هي مازال تنسال هذه. سي بون. وعندنا اكيزيسيون دا ميكرو اورديناتور. ميكرو اورديناتور هو ماتيريال انفورماتيك، يعني 6500 درهم. ها هي 6500. غادي نمشي نفتح ان كونت شيماتيك ماتيريال انفورماتيك. وباش خلصت هذا الماتيريال انفورماتيك غيغري بار شيك بونكير غادي نمشي نلقى 6500 خرجت من البنكه. 6500 من البنكه ها هي. داكوغ. عندنا ايغالمون فونت دو مارشانديز اون اسبيس لو ريستا كريدي 4100 درهم. فونت غادي نمشي نقلب على 4100 درهم. ها هي 4100 درهم. 1100 درهم تخلصات اون اسبيس. غادي نمشي لاكيس غادي نلقى 1100 درهم. لو ريست شحال بقى؟ 3000 الكليون. 3000 غادي نبقى نسالها للكليون. غادي نمشي نلقى 3000 هنايا في الكليون. داكور. واش نبقى عندنا انكيسمون ديال كريونس كليون بياس دو كيس. هادي بياس دو كيس سيتادير لا كاس. نسمع بياس دو كيس لا كاس، يعني كريونس كليون خلصنا ب 7500. الكليان خلصني 7500 ودخلت لا كاس. يعني مادام دخلوا الفلوس لا كاس امبلوا والغسور شكون اللي عطاني الفلوس؟ هو الكليون. ويريزيت هاد لو كليون. فين هو الكليون؟ كليون ها هو 7500 غسوس. دونك هذا هو لو غرون ليفر. لو غرون ليفر هذا كونت شيماتيك سيتيرا، ولكن لو توتال ديالهم تيتسمى لو غرون ليفر. اشنو دابا غادي خصني من بعد؟ غادي نحسب لي السولد دو شاك كونت. كيفاش نحسب لو السولد؟ توتال ديبي موان توتال كريدي ولا توتال كريدي موان توتال ديبي. دونك لاحظوا معايا هنايا بالنسبه للكابيتال 70000 درهم ناقص زيرو تعطينا سولد كريديتور باسكو الكريدي كبر من الديبي. لومبرانت دو ميم هنا شنو غادي ندير؟ 34000 درهم ناقص 6000 درهم هي 28. الكريدي كبر من الديبي. نفس الطريقه بالنسبه للفون كوميرسيال توتال ديبي موان زيرو تعطينا سول ديبيتور. هنا بالنسبه للكليون غادي نجمعوا هاد التوتال هذا ونقصوا منه الكريدي غادي يعطينا سول ديبيتور ديال 16800. هي شوز اللي خصكم تعرفوا بان لاكتيف تيكون عندهم توجور لي زيليمون داكتيف او لي شارج تيكون عندهم ان سول ديبيتور، و لي زيليمون دو باسيف اي لي برودوي تيكون عندهم ان سولد كريديتور. دونك هنا توتال ديبي كبر من توتال كريدي تيعطينا لي ديفيرونس 14000. هنا ايغالمون سولد ديبيتور ديال 12950 تنجمع هاد لي دو تيعطينا 42000. وهنا بالنسبه لي فونت البرودوي عندنا سولد كريديتور شحال عندنا فيه؟ عندنا فيه 32250. دونك شحال يعطينا الريزولطا؟ نقدروا نحسبوها بدو ميثود. نشوف واش لونتربريز عندها ربح ولا خساره. ريزولتا تساوي التوتال برودوي موان توتال شارج. شحال عندنا توتال دو برودوي؟ هو 32250 ناقص لي شارج هو 42000. دونك تعطينا واحد الريزولتا ديال 9000. نفعلو كالكول. دونك شحال عندي في 32250 موان 42000 تعطينا 9750 دو بيرت خساره. داكور. ممكن هاد الريزولتا ممكن ايغالمون نحسبها بكوا؟ نحسبها بالبيلون بالاكتيف موان الباسيف. لا توتال اكتيف موان توتال باسيف غتعطيني 9750.